السلام عليكم. نتمنى تكون كلشي مزيان، كلشي بخير وعلى خير. جيسبر كو vous allez bien. aujourd'hui ان شاء الله غادي نكملوا الدرس ديال بريزونطاسيون على سيستيم دابي اس نيت. كما شفنا في بريزونطاسيون، شفنا اون فيديو كيفاش لو فييكول او لا فواتور، كيفاش الفرق ما بين الفريناج العادي وما بين الفريناج افيك سيستيم دابي اس. هذا اللي كتشوفوا قدامكم هذا هو الموديل ديال لابي اس افيك ان كالكيلاتور دابي اس. كما قلنا لي كالكيلاتور ديال شي سيستيم كيتسمى لي موديل، وغادي نشوفوا ان شاء الله لي ديفيرون كومبوزون ديال هذا الموديل هذا. هنا غادي نشوفوا لو جوستيفيكاسيون دو لابي اس، ولا غادي نشوفوا علاش درنا لابي اس. Dans des conditions normales de circulation, il est possible de freiner une automobile ou de l'amener à l'arrêt de manière fiable et rapide. هنا قالوا لنا الا بالنسبه للحاله الطبيعيه نقدروا، لكن غادي مثلا بشويه ولا عرفنا حنا راسنا اننا خصنا نفرانيو، مثلا كاين واحد الفروج او شي حاجه يعني او شي ستوب عرفنا راسنا غادي نفرانيو، راه تيمكن لنا اننا نفرانيو بواحد الشكل عادي، ما غادي نحتاجو لا بي اس لا والو، وما تيدخلش لا بي اس في هاد الحاله هادي. toutefois certaines conditions de conduite critiques, chaussée mouillée ou glissant, réaction de surprise de conducteur due à un obstacle imprévu. هنا قالك ولكن منين تيولي عندنا واحد لي كونديسيون اخرى، تيولي عندنا واحد الظروف اخرى، بحال مثلا الا كان عندنا الكودرون مثلا كما قلنا فازك، او لا طيح عليه الثلج، او لا واحد الرياكسيون مفاجئه ديال السائق، او لا لقينا شي حاجز قدامنا، شي كما شفنا في الفيديو طرف الشجر لقينا قدامنا، ولا شي دري صغير قطع علينا، ولا بزاف تاع الحوايج اللي كنقدروا نتصادفوا معاهم في المومون ديال لي كوندويت نورمال. هنا كيخدم لنا لابي اس، يعني هنا كنحتاجوا واحد الفريناج اللي هو بويسون، وغادي نحتاجوا واحد لا ديستونس داغي اللي هي قليله. peuvent être à l'origine d'un blocage des roues au cours d'un freinage. يعني هاد الحالات فاش يوقعوا لنا شنو هما النتائج اللي كيخرجوا لنا الا تصادفنا مثلا على شي حاجز، او لا كنا في واحد الكودرون اللي هو فاسك ولا شي حاجه وفرينا واحد الفريناج سيك. اشنو كيطرى لنا هو انه كاين عندنا واحد البلوكاج ديال الرويد تيتبلوكا تيوقفوا، ولكن الفيكول ما كتوقفش، تبقى غاديه. في هاد الحاله هادي تيخدم لنا لابي اس باش يحيدنا، باش يمنع علينا هاد الحاله هادي اللي تتوقع ديال البلوكاج ديال لي غو. et donc d'une perte de contrôle de véhicule. يعني باش شنو اللي ملي كيتبلوكاو لنا لي غو، ملي كيتبلوكاو لنا الرويد، اشنو كيخلفوا لنا انه كنفقدوا حنا السيطره على الطوموبيل. يعني ما كنبقاوش نقدروا مثلا بينا ندوروا على اليمين او اليسار، ما كدورش، كتبقى غاديه في نفس الطراشي، كتبقى غاديه اون دغوا. حنا بغينا الطوموبيل توقف، ولكن ما كتوقفش على واحد المسافه، يعني كتزاد هذيك ديستونس داغي، ديك المسافه تاع التوقف كتزاد. هنا عاوتاني غادي نشوفوا لو رول لابي اس. لابي اس بيرمي ايفيتي، يعني لابي اس كيسمح لينا éviter des blocages de roues lors de freinage en ligne droite، يعني كي dans une meilleure distance d'arrêt، يعني كيمنع لينا هذاك البلوكاج دو رو. هذا هو لو رول برينسيبال ديال لابي اس، يعني كيمنع لينا هذاك البلوكاج ديال لي رو فاش نكونوا غاديين في واحد لا لين مستقيمه، وفي نفس الوقت يقدر يمكن لينا واحد ديستونس داغي مخيره، يعني واحد المسافه تاع التوقف مناسبه. يعني كما قلنا عوض يوقفنا واحد 300 متر يوقفنا على 50 متر. قلنا هنا ديفيتي دي بلاس سيغ دي بنو لور دان بلوكاج دو رو ا هوت فيتاس، يعني كيمنع لينا ان دوك لي بنو تيولوا لنا بحال الشكل ديال ما تيبقاش ديك لا ديغونس تاع لي بنو مع بعض، تولي لي بنو بلا. هاد الحاجه تيمنع علينا السيستيم دابي اس، تولي واحد شويه تاع لا ديغونس ما بين لي بنو والارض، وباش بهذيك القضيه اننا كنحيدوا البلوكاج ديال لي غو. واخا تنكونوا غاديين بواحد لي فيتاس طالعين كما كتشوفوا دابا في لي نوفو فييكول بالنسبه للطوموبيلات الجداد، كتلقى الطوموبيله مثلا غاديه ب 160 180 وكتقيس الفران وكتفرن عليك الطوموبيل، وكيوقع واحد الغالونتيسمون عادي بلا ما تتلعب بك الطوموبيل. وهادشي راجع لابي اس.
maintenir le véhicule en ligne droite lors d'un freinage sur deux sols de nature différente. يعني neige sur le bas-côté, goudron au milieu de la route. يعني هنا قالك نقدروا يعاوننا اننا نشدو الطوموبيل وكنتحكموا بها غاديه في واحد الخط مستقيم، واخا تنكونوا حنا مفرانين وتيكونوا عندنا جوج ديال الارضيات مختلفين، مثلا ارضيه فيها الثلج وارضيه فيها التراب، ولا ارضيه فيها غودرون وارضيه اخرى فيها البيست. يعني واخا تيكون عندنا جوج ديال الارضيات مختلفين، نورمالمون شنو تيوقع في الحالة يكون ما كانش لابيس، ان الرويضه مثلا فوق الغودرون تتفراني، والرويض اللي مثلا في البيست تيجليسيو لينا، ولا البيصه اللي فيها الثلج تجليسي. ولكن لابيس واخا تكون واحد الارضيه مثلا مناسبه للفريناج وارضيه اخرى نورمالمون تيجليسي فيها الرويض، مع ذلك يقدر هو انه يوازن لنا الفريناج ما بين هذا الكوتي اليمين والكوتي غوش، حيث ان الطوموبيل كتوقف في واحد الطريقه مزيانه. éviter un tête à queue lors d'un freinage en virage. يعني كما شفنا ديجا في الفيديو انه تيمنع لينا ديك ان الطوموبيل فاش كتكون اون فيراج تتفراني شي فران سك كتمغاديه نيشان. هاد القضيه كي يجنب علينا سيستيم دابيس. maintenir une trajectoire d'évitement sans avoir à relâcher la pédale de frein. يعني تقدر تحافظ على التراجيكتوار ديالك بلا ما تبقى انت تحيد رجلك على الفرا وتعاود تورك، هو لابيس هو كيدير هاد الخدمه بلاصتك. وحنا غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش الفونكسيونمون ديال لابيس اون ديتاي كيفاش يخدم من الداخل. هنا عندنا الكونستيتيسيون ديال السيستيم دابيس. عندنا دي كومبوزون اللي ديجا كنا شفناهم شحال هادي ديال البيدال دو فران، سيرفو فران، ميتر سيلندر، دي زيتريي، لي طامبور. هادشي كله ديجا شفناه على الريبارتيتور. كلشي هادشي ديجا فايت لينا شفناه. هنا غادي تبدلو غير شي حوايج بساط اللي غادي يتزادو لينا، هو بحال مثلا الموديل ديال لابيس كما كنشوفوا هنايا في 3 و 6. الموديل ديال لابيس بيتزاد وبيتزاد واحد الكالكيلاتور ديالو، وضروري بيتزادو لنا واحد لي كابتور دو فيتاس في شاك غو. كل رويضه تيكون فيها واحد الكابتور دو فيتاس كيتزاد مع واحد السيبل. هو نشوفوا كيفاش الكابتور دو فيتاس كيفاش تيقرا لنا لا فيتاس. ضروري تيكون السيبل وتيكون حداه الكابتور ديالو، يعني ضروري باش يقراو لنا لا فيتاس ديال كل رويضه. وهاد المعلومه هادي كنخدم بها بزاف، تيخدموا بها الطابلو د بور كنعرفوا شحال غادي الطوموبيل، تنخدموا بها في الكيلومتراج نعرفوا شحال ضرب الطوموبيل تضرب في كيلومتراج، تخدموا بها في موديل ديال لاجيكسيون تعرف الطوموبيل بشحال غادي باش يعرف شحال تاع لاجيكسيون تيطلق. تخدم بها موديل ديال لابيس باش يعرف فاش من الرويضه كل رويضه بشحال غادي باش يعرف شحال تيفرق كل رويضه. تيخدموا بها بزاف ديال لي موديل ديال سسبونسيون، تيخدم بها الموديل ديال الارباك، تقريبا كاع لي موديل برينسيبال ديال الطوموبيل تيخدموا بهاد المعلومه ديال هاد الكابتور هذا ديال بشحال غادي الطوموبيل ضروريه. وغادي كنشوفوا واحد لي فويون في الطابلو د بور، واحد لي لامب تيموان تيكونوا في الطابلو د بور تيعلمونا على ليطا ديال السيستيم ديال لابيس، واش السيستيم لابيس خدام مزيان ولا لا. فاش كندير كونتاكت راه كاع لي فويون كيشعلوا ديال الطوموبيل، ولكن اون فوا تنديماريو واحد شويه خص كلشي يطفى، ما تيبقاش على الطابوله. دا هو النورمال، متبقاش على تا لامب تيموان اولا فويون، يعني خص كلشي يطفى. هنا كنعرفوا ان راه الطوموبيل في واحد ليطا مزيانه. الا وقعت عندنا مثلا بوله ديال لابيس ولا ديال الاي اس بي ولا ديال الفران يعني شاعله، نعرفوا ان كاين واحد لانومالي عندنا في الطوموبيل، عندنا واحد الحاجه اللي شي حاجه ما خداماش في السيستيم، سواء لي كابتور شي واحد فيهم ما تيقراش مزيان، سواء عندنا مشكل في موديل لابيس. ان شاء الله ملي نوصلوا للكوتي براتيك غادي نهضروا على داكشي اون ديتاي ان شاء الله. وهنا غادي نحاول نشوفوا هاد لي كومبوزون. مثلا رقم واحد هذا عندنا امبليفيكاتور دو فريناج، هذا ديجا دوينا عليه هو الماستر فاك اولا السيرفو فران. هاد الكومبوزون هذا قلنا هضرنا عليه انه الفونكسيونمون ديالو هنا كتبين اونغمونتي لا بريسيون دو فريناج اولا تيمولتيبليي لا فورس دو فريناج، يعني اونغمونتي يعني كيزيد نعمل ديك لا بريسيون دو فريناج. عندنا نيميرو 2 عندنا ايتري دو فران ديجا دوينا عليه اش كيدير لنا كيترونسفير لنا لينيرجي هيدروليك اللي جاي عندنا من الماستر من الميتال سيلندر، كنترونسفير لنا لواحد لينيرجي ميكانيك باش كيبلوكي لنا لي ديسك دو فران.
وهذيك لا فروتمون قلنا هو الاحتكاك، يعني ضروري كي بنيتي تيكون واحد لا فروتمون تيخرج لنا واحد لا شالور اللي هي قلنا انرجي كالوريفيك الا باقيين عاقلين. بالنسبه للنيميرو 3 هو الجروب هيدروليك، هذا الجروب هيدروليك ديال بي اس، هذا هو اهم حاجه في هذا السيستم ديال لا بي اس، حيت هو اللي كيدير لنا الخدمه كامله. هو النيميرو 6 عندنا الدور ديالو ريغولي سي نيسيسير لا بريسيون دو فريناج. لاحظتوا انه سي نيسيسير دارها بالحمر وداروها سولين، يعني داروها تحت النسطر، راه ماشي هكاك. يعني هنا الدور ديالو هو تيعدل لينا ولا تيغير لينا من لا بريسيون ديال الفريناج، ولكن ماشي ديما. قلنا فاش نكونوا تنفرانيو واحد الفريناج اللي هو عادي غادي بواحد السرعه عاديه تنفرانيو فريناج عادي، راه ما تيخدمش لا بي اس، ما تيدخلش كاع في هذيك الحاله تاع فريناج، كانوا خدامين بواحد الفريناج كلاسيك. ولكن امتى كيخدم هو منين حنا قلنا تنفرانيو واحد الفريناج امبورطون ولا واحد الفريناج على غفله ما كناش معولين عليه، عاد تيخدم لنا ديك الساعات. ولا كنا غادي بواحد السرعه كبيره بزاف، عاد ديك الساعه تيخدم لنا لا بي اس. عندنا كابتور دو فيتاس دوغو، هذا واش دوينا عليه قلنا 4، هو كابتور دو فيتاس وديما تيكون مع السيبل، حيت هو السيبل هو باش تيقرا بشحال الدور بيضاء. غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش يخدم ونشوفوا الانواع ديالو لانديكتيف ولي فيهم. هو قال لنا هنا انفورمي لو كالكولاتور دو لا فيتاس دو لا رو، يعني هو تيخبرنا كالكولاتور سونطرال اللي هي كالكولاتور دو موتور، تيخبرنا كالكولاتور الموديل ديال لا بي اس، وهادشي كيدوز بواحد السيستيم تيتسمى ملتيبليكساج. ملتيبليكسي يعني كيفاش كدوز المعلومه بين لي موديل، وهداك الشيء ضروري خصكم تقراو على شنو ملتيبليكساج. ان شاء الله نحاول ما امكن، يعني ما تنشط العام الجاي ان شاء الله غادي نقراو على هاد الملتيبليكساج ونحاولوا نفهموه. عندنا لو كومبونساتور دوبل سيركوي هو نيميرو 5، هو اللي كنا قلنا حنا لو كوريكتور دو فران او لا ريبارتيتور دو فران. هذا شنو هو الدور ديالو؟ ديميني لا بريسيون دو فريناج وغو اريال، كما قلنا ضروري كينقص لينا الفريناج في الرويض الاورانيين على القدام، وشرحنا علاش وقلنا تيكون على حساب لا شارج اسيرفي على شارج، وكاين تيكون نون اسيرفي على شارج، وهضرنا على لي طاب ديالو هضرنا على لي تيب ديالو. ولكن هذا اللي تيكون تخدم على بيس تيكون تخدم تاهو بواحد الشكل الكترونيك، تاهو تيكون عنده علاقه مع لا شارج، ولكن تيكون تري بريسي بارابور ريبارتيتور ميكانيك القديم. هذا تيكون شويه محدد بالضبط على حساب لا شارج. هنا عندنا كالكولاتور دا بي اس اللي هو نيميرو 6، كما كنشوفوا داخله فيه واحد الفيش وتيكون له علاقه مع الكالكولاتور ديال الموتور، هو اللي كيتحكم فيه، وتيكون له علاقه حتى مع الكالكولاتور دا بيتاكا جيري لو فريناج. كالكولاتور ديما فيماش معنى كلمه تاع كالكولاتور اش كيدير؟ كيتريتي لي دوني، تيكون هو بروغرام فيه واحد لي دوني ديجا اونغيستريهم فيه بالكونستركتور، يعني مسجلهم فيه داك المصنع، دير ليه واحد لي دوني فيه. مثلا تيقول لك اذا كانت هاد السخونيه واصله للدرجه نتا مثلا دور الفونتيلاتور بحال هكا، هذا تيخدم. اذا كانت مثلا السرعه واصله لهاد الدرجه ومثلا البيدالا تاع ديال الكونتيكتور راه مفرانيه بهاد لا فورس هادي، وعندك البريسيون د الزيت واصله لا فورس هادي، اكسيوني الرويضه الفلانيه فرانيها بحال هكا. هو يخدم تقريبا، انا ماشي بهاد الديتاي هذا، ولكن عطيتكم هاد التشبيه. المهم هو تيكون واحد لي دوني عنده بحال هكا، منين هو تيشوف هادوك لي دوني كيجيبوهم ليه الكابتور، لي كابتور كاملين كيعطوه واحد المعلومات، على حسب هذاك المعلومات وعلى حساب هذاك الشيء اللي هو بروغرامين فيه ديجا كيعطي اوامر. هذوك الاوامر تيمشيو ديزاكتيفاتور، هذوك ديزاكتيفاتور هما كينفذوا هذوك الاوامر ديال الكالكولاتور. باينه ديما عندنا حطوا الكالكولاتور الوسط، على اليسار تيكونوا لي دوني كيجيو من لي كابتور، وعلى اليمين تيكونوا ديزاكتيفاتور تيمشيو لهم لي دوني، تيمشيو لهم لي زوردر، تيمشيو لهم الاوامر. هو شنو الدور تاعو؟ هو كيتريتي، هو كيعالج هذوك المعلومات، هذا هو الدور ديال الكالكولاتور. هو علاش تسمى كالكولاتور؟ حيت هو كيدير بزاف الحسابات، داكشي علاش كيتسمى كالكولاتور، حيت يدير داكشي عنده راجع الحسابات ديجا هو مبروغرامي فيه. هنا عندنا واحد فونكسيونمون جلوبال ديال سيستيم دا بي اس. هنا نشوفو الديفينيسيون ديالو: diminuer la distance d'arrêt en cas de freinage brutal sur sol glissant. يعني هنا غادي نشوفو تعاريف اخرين بحال نفس تيدور على نفس المحور، وانه قالك تنقص لنا من هذيك لا ديستونس داغي كما قلنا هذيك مسافه التوقف
تينقص منها من تندير واحد الفريناج اللي هو مختلف، يعني فريناج اما فريناج مجهد او لا كنا غادي بسرعه كبيره، او لا كاين واحد كما قالنا هنا واحد لو سول غليسون، يعني واحد الارض كتزلق تما تيخدم لا بي اس. هذا هو الدور ديالو، ديمينيي لا ديستونس يعني كينقصنا من لا ديستونس داغي اون كا يعني في حاله فريناج بروتال سيغ سول غليسون. هنا عندنا لي فاكتور اللي كيتحكموا لنا في هذا السيستيم دا بي اس. عندنا لا فيتاس ديال اللوغو ضروريه كما قلنا، هو تيخدم بزاف الا كانت مثلا عندنا شي غادي نتابع واحد الصوره كبيره. عندنا البليس ديال ابري كونتاكت ضروري، هو ديك بليس ا بي سي يعني بليس ابري كونتاكت هو باش يخدم. عندنا لاكسيون ديال لو كونديكتور يعني تيكون تيوريك على لا بيدال، وهذه نشوفوا ان شاء الله في اطار المناقشه اللي ناويين نتناقشوا ان شاء الله. غنشوفوا ان هذا الفريناج دابا مابقاش ضروري راجع لواحد لاكسيون ديال الكونديكتور، ضروري حتى تيوريك الكونديكتور على لا بيدال دو فران، يعني ممكن يفراني بلا ما السائق وركنا على الفريناج. الا كانت الطوموبيله في واحد الحاله خطر مثلا كاين واحد لوبستاكل قدامها والطوموبيل غادي بواحد السرعه كبيره وبضرب هذيك لوبستاكل، الطوموبيل كتفراني راسها. هادشي اللي كاين دابا في لي نوفو تكنولوجي. من ناحيه لا سيكوريتي عندنا لي كاركتيرستيك كما قلنا، لي كاركتيرستيك دو السول مثلا الارضيه كي دايره، واش ناشفه ولا فازقه ولا مثلجه، كاركتيرستيك ديال ليكيد دو فران كاين ولا ما كاينش، كاين لا بريسيون ولا ما كايناش، ما كايناش شي فويت. المهم بزاف تاع لي كاركتيرستيك تاثروا على سيستيم دا بي اس. وعندنا ليكيد دو فران كما قلنا، واش كاين ليكيد دو فران ولا ما كاينش، واش ليكيد دو فران في واحد ليطا مزيانه ولا في واحد ليطا اللي هي مثلا مخلط مع الماء، دخل عليه الماء من بلاصه ليتريي، او لا مفقد لا فيسكوزيتي ديالو، او لا فات لا ديغي ديالو قص مثلا فوت عامين فايت عامين ولا شي حاجه بحال هكا. هنا عندنا من ناحيه لي زيليمون دونطري عندنا لا فيتيس اللي هي لا في 1 يعني بشحال كان غادي الفيكول قبل ما يخدم لا بي اس. وعندنا لا فيتيس 2 يعني لا فيتيس اللي ولات من بعد ما خدمينا السيستيم دا بي اس ومن بعد ما تدخل السيستيم دا بي اس. عندنا لينيرجي سينيتيك، ودوينا على لينيرجي سينيتيك، قلنا اي طوموبيل غاديه بواحد الموفمون تدي واحد الموفمون بواحد لا فيتيس راه كتعطينا واحد لينيرجي سينيتيك، كدينا واحد الجهد باش غاديه. كيخرج لنا لي بغوي ضروري، لي بغوي مثلا يمرك على واحد الفريناج السيك راه كتسمع هذاك البغوي تعتبر دي زيليمون سورتي. وتيخرجوا لنا لا شالور ضروري، قلنا لا فخوطمون كتخرج لنا واحد لا شالور قلنا هي انرجي كالوريفيك. في الاول ما كناش كنستافدوا منها ولكن من بعد ولينا كنستافدوا منها. بالنسبه لي فيكول هيبريد عندنا لي زانفو فويون ا بي اس يعني ضروري تخرج لنا واحد لي فويون كاين في طابلو دبور تي انفورميو لو كونديكتور سي il y a un anomalie dans le circuit du système d'ABS. يعني كاين واحد لي فويون او لي لومب تيمون في طابلو دبور تيخبروا لينا، كيعلموا لينا الكونديكتور السائق انه راه كاين شي مشكل عندك في السيركوي في السيستيم ديال لا بي اس، اما كاين شي اكتروفان كوانسي او لا شي كابتور ما تيقراش، او لا بزاف تاع الحوايج يقدروا يكونوا تيقرا تيعلموا لينا السائق تعلموهم في الطابلو دبور سواء بدي لومب تيموان، ولكن الحوايج اللي ولاو دابا عاوتاني في نوفو تكنولوجي ولا تيكون كاينه لومب تيموان في نفس الوقت كاين ميساج تيخرج ليه انومالي il y a un anomalie dans le système d'ABS مثلا، ولا واحد ديسفونكسيون دو كابتور دو فيتيس، او لا تيخرج لك اشنو واقع عندك مثلا نيفو با في ليكيد دو فران، يعني ولا تيخرج دابا ميساج تيسهل عليك، ولا تيقول الا شافك عاوتاني كاع انت غادي وما مسوقش تكتب لك ستوب راه كاين مشكل ستوب، ولا تيشعل لك فويون تاع الموتور تا هو باش توقف، حيت كاين واحد الفويون ديال تشيك انجين اولا ديال لومب تيموان موتور كما تيقولوا ليه في لي كراجيست، تيقولوا ليه بولات الموتور، هو تسمى لومب ديال تشيك انجين. هذا تيشعل مثلا اذا كان عندنا شي مشكل في الموتور، ولكن اذا كان عندنا شي مشكل في لابيس وبقيتي غادي انت كيعاود يشعلنا حتى الموتور باش تيعلمك ان كاين شي مشكل كبير خاصك توقف ايرجون، يعني صافي مابقاش تزيد الطوموبيل. ودابا كاع كاينين دي فيكول في نوفو تكنولوجي اللي تقطع الضوء على لا بومب ديال الاليمونطاسيون باش ما ديماريش الطوموبيل اصلا حتى تحل داك المشكل تاع لابيس. لا كونستيتيسيون دو سيركوي هيدروليك ABS، هنا غادي نشوفوا الكونستيتيسيون ديال السيركوي ديال ABS من الداخل.
اشنو عندنا في هذاك الموديول ديال لابيس، ديك الجروب ديال الالكتروفان ديال لابيس من الداخل. عندنا بالنسبه للنيميرو 1 هو المتر سيلندر ديجا شفناه، فوق منو واحد لا ريزيرفوار كتكون فيها ليكيد دو فران، هادشي ديجا شفناه. عندنا بالنسبه للنيميرو 3 النيميرو 2 عندنا واحد الكلابي دو ديفريناج. هاد الكلابي دو ديفريناج ديما فيما شفتو هاد النقط تيعبروا في السامبوليزاسيون على الغوسور. ملي كيكون عندنا واحد بحال شي كره هنايا، هادي كتعبر عندنا كاين واحد الكلابي. هاد الكلابي كتكون مع عندها علاقه مع الرسول طاري، يعني هاد الزيت كتكون هنا فاش كتدفع هاد الزيت بواحد الشكل كبير على حساب هاد الرسول الطاري. مثلا هاد الرسول تيتحل على مثلا على واحد 50 نيوتن، ملي كتجينا واحد البريسيون هنا فايته 50 نيوتن تدفع علينا هاد البيه هادي دايره بحال الشكل تاع بيه، هاد الكويره تاع الحديد صغيره كتدفعها وكيدوز لنا الزيت من هنا. اون فوا كطيح البريسيون هنايا على 50، كتعاود هاد الرسول كيعاود يدفع هاد البيه، كتعاود تسد لنا هاد الدخول هذا. هكا تخدم تتسد وكتحل على حساب هاد لابريسيون اللي كتكون ديجا قلنا على حساب هاد الرسول تيكون مطاري. نفس الطريقه باش يخدم هذا، نفس الطريقه باش يخدم هذا. هذا ملي تكون بريسيون كبيره على واحد القياس اللي ديجا حنا مطارين به هاد الرسول، كتدفع هاد الرسول في نفس الوقت تحل مع هاد البيه كيدوز لنا الزيت. منين هاد لابريسيون كطيح على داك النيفو اللي دايرين هنا، مثلا قلنا مثلا 50، تهبط هاد البيه وكتسد لنا هاد لودخو هذا. هنا راه ميمكنش، انت راه غير لوجيكمون الزيت دابا دازت هنا كتزاد بيه، الزيت الا هبطت من هنا عمرها ما تحلات البيه، وبحال كبرات بحال صغرت البريسيون، دونك راه الزيت تجينا من هنايا. فهمتي؟ يعني هي من هاد السامبوليزاسيون كنعرفوا الزيت ملي كدوز. هنا عندنا واحد الموتور تاع الضو كيأكسيوني في واحد البيستون كيبدا يمشي ويجي. يعني ضروري اي موديل تاع لابيس جروب هيدروليك لابيس ضروري تلقاو فيه واحد الموتور الكتريك، وضروري تلقاو فيه واحد الكالكيلاتور ديالو اللي هي هادي. المهم حنا اللي نحاول نشوفوا بواحد كومبوزون باغ كومبوزون. عندنا نيميرو 2 هو الكلابي دو ديفريناج، هنا نيميرو 3 هو واحد الكتروفان دادميسيون. هنا ملي نسمعوا الكتروفان كيما سمعتوا الكتروفان في الدومين الميكانيك، فان بحال ديال روبيني، بحال الروبيني كتحل عندكم في الدار كتحلو كيهبط الماء، نفس الطريقه هذاك هو الفان. هو هاد لي فان هنا تيكونوا ماشي بقى تدور باش يحل، تيحل تدور عليه ما تيحل، تدور مثلا على اليسار كيتسد صافي. هاد الالكتروفان ملي كنسمعوا الكترو يعني هذاك الفان كيخدم بالضوء، ديما فان هو روبيني. ملي كنسمعوا الكتروفان يعني هذاك الروبيني كيتحل بالضوء، كيتحل وكيتسد بالضوء. ملي كنسمعوا كيتحل وكيتسد بالضوء صافو دير راه كاين شي حاجه كتكوموندي فيه، هادي شي حاجه نورمال. يعني ملي كنسمعوا الكتروفان صافو دير راه هذاك الضوء شي واحد يقطع عليه الضوء تعطيه الضوء، وغالبا تيكون كالكيلاتور، اما كالكيلاتور موتور اما شي كالكيلاتور اخر. بحال دابا عندنا هنايا راه عندنا الموديل ديال لابيس هو اللي كيتحكم لينا في هاد الالكتروفان. عندنا هنايا كما كنلاحظوا عندنا 3 وعندنا نيميرو 6. 3 و 6 راه بجوج دي الكتروفان. هنا عندنا 3 الكتروفان دادميسيون، وهنا عندنا 6 الكتروفان ديشابمون. يعني هذا الالكتروفان اللي كيدخل الزيت، وهنا الالكتروفان اللي تيخرج الزيت. بحال في الموطور كنسمعوا ادميسيون يعني كتدخل البرد، ايشابمون كتخرج البرد. هنايا ادميسيون كتدخل الزيت، وادميسيون ايشابمون كتخرج الزيت، ايشابيه يعني كتدفعو كتطردو برا. عندنا بوغ نيميرو 5 عقلوا ان راه كل رويضه فيها جوج ديال لي زيكتروفان، الكتروفان دادميسيون الكتروفان ديال ليشابمون. عقلوا هاد لي كومبوزون مزيان حيت ضروري. عندنا نيميرو 5 كابتور دو فيتاس دو، قلنا غادي نشوفو ان شاء الله اون ديتاي. عندنا نيميرو 7 هو واحد لاكيميلاتور بحال كيجمع لينا الزيت كيدفع لنا جهه الموتور. هادي متفقين على هاد لاكيميلاتور بحال الشكل تيكون في لاكيميلاتور في السيركوي ديال الاليمونطاسيون تاع ليسانس اولا ديال الغازوال. ديما تيكون عندنا واحد لاكيميلاتور في السيركوي. عندنا نيميرو 8 هذا موتور الكتريك. ملي كنجاوبو لاليمونطاسيون كتجي الضو من الكالكيلاتور ديال لابيس. عندنا نيميرو 9 بومب دو غوفولمون، يعني هذيك لا بومب دو غوفولمون ملي كيجيها ملي شكون تيكوموندي فيها هو الموتور الكتريك اللي هو 8. قلنا 9 تيكون فيها واحد لا بيستون، تيكون فيه دوك جوج ديال ديك لابي، واحد اللي كيدخل الزيت وواحد اللي كيخرج الزيت. عندنا نيميرو 10 واحد لامورتيسور
de pulsation. numéro 10 واحد بحال واحد هو اللي كيامورسي هذيك لي بولساسيون دوك لي بولساسيون اللي تكونوا في السيركوي هو اللي تيمتصهم. عندنا لو نيميرو 11 groupe de régulation additionnelle. لو نيميرو 11 قلنا هذا كل هو هاد لي كومبوزون كلهم هادو كيتسمى واحد groupe de régulation additionnelle. غادي نشوفوا شنو هي groupe régulation additionnelle. و دوز قلنا يدير هو الكالكيلاتور، وديما هذا هو السامبوليزاسيون ديال الكالكيلاتور تيكون فيه بحال واحد السامبوليزاسيون هنا ديال هاد لابلاك الكترونيك كيكون فيها هاد السامبول ديال البروسيسور هنايا وهنا ديال لومب تيموان. حاولوا تركزوا على هاد السامبوليزاسيون راه ماشي اعتباطيين. عندنا هنايا لي تريي والكابتور دو فران هذا داكشي دوينا عليه. هنا عندنا لي كونستيتيسيون دو سيركوي الكتريك دو لابيس. الكونستيتيسيون الكتريك شنو اللي تزاد علينا هنا في الكونستيتيسيون الكتريك؟ حتى دابا مازال ما دويناش على لا بارتي الكتريك في سيستيم دو فريناج. هنا غادي نبداو نهضروا عليهم. قلنا غادي نهضروا على هاد الكابتور ديال لابيس، كابتور دو غو ديال الفيتاس دو غو، يعني بشحال تدور الرضا. هنا عندنا هو الكالكيلاتور اللي كيكون ملاصق ديما مع الجروب هيدروليك. ديما الكالكيلاتور ديال لابيس تيكون ملاصق مع الجروب هيدروليك. هادي تقريبا في جميع الطوموبيلات، ما عمرك شفتهم انا فارقين. ديما الكالكيلاتور ديال لابيس ملاصق مع الجروب هيدروليك. عندنا نيميرو 2 ميتا سيلندر امبليفيكاتور دو فريناج، هذا دوينا عليه با مال دو فوا. عندنا نيميرو 3 هو واحد البريز دو دياغنوستيك. هذا تا هو راه خصكم تعرفوا دابا شنو بريز دياغنوستيك. كلشي طوموبيل دابا فيهم واحد البريز ديال دياغنوستيك، وهو باش تنكومونيكو لاباراي مع البي سي، الانترفاس مع البي سي، يعني تيولي تيقرا لنا البي سي تيقرا لنا لي دوني ديال الطوموبيل. هادشي غادي تشوفوه في الموديل ديال الدياغنوستيك. هنا عندنا فويون دو دياغنوستيك دابيس. دابا راه ما كايناش غير فويون وحده، كاين بزاف تاع لي فويون عندهم علاقه مع لابيس في الطاوله البور، كل وحده واش كتعني. هنا غادي نشوفو ان شاء الله دوك لي فويون كلهم تقريبا اللي كاينين، غادي نشوف حتى دوك لي ميساج اللي كيطلعوا لينا بسبب الا كان شي مشكل ولا شي انومالي في السيستيم ديال لابيس. هنا عندنا نيميرو 5 كابتور بيدال دو فران. قلنا البيدال دو فران ديما تيكون فيها واحد الكابتور، هاد الكابتور اولا كونتاكتور. هاد الكونتاكتور تيشوف لنا لا بيدال دو فران واش انت واش السائق مركن على البيدال دو فران او لا بيدال دو فران ما مركش على السائق، يعني واش هي في ليطا دو روبو ولا في ليطا دو سيراج. متفاهمين؟ هنا قلنا في داكشي بالنسبه لي زونسيان فيكول كان هاد الكونتاكتور كان فاش نوركو على الرويضه قلنا كيسدنا واحد السيركوي كيدوز الضر واحد لا لومب واحد لي لومب ديال الفريناج فود ستوب اللي كاينين اللور. دوك الثلاثه اللي كتشوفوهم اللور كان تيسد واحد تيفيرمي لنا واحد الداره كهربائيه كيسدها، يعني كيسد لنا ديك الداره الكهربائيه باش يشعلوا لنا دوك البولات الثلاثه اللي كاينين اللور. ولكن بالنسبه لي نوفو فيكول كيولي عندنا كابتور، يعني كيشوفنا لا بيدال بشحال مركب اصلا، واش مركب يعني افون او لا غير 50% او لا شحال. هنا عندنا نيميرو 6 اتري دو فران، هذا دوينا عليه بلا ما نعاودو ندويو عليه. هنا نيميرو 7 كابتور دو فيتاس، هذا قلنا دابا ندويو على لي تيب ديالو. نيميرو 8 عندنا واحد الكومبونساتور دو فريناج. هاد الكومبونساتور هو قلنا كنقولوا ليه حنا ريبارتيتور. هنا تيولي عندنا واحد الشكل الكتريك وقلنا تري بريسي. بالنسبه للفونكسيونمون ديال لابيس، حنا عندنا واحد الفريناج سون ريغولاسيون دو لابيس، يعني عندنا فريناج عادي يعني ما تدخلش فيه لابيس. حاولوا ديما تركزوا لي على هاد الالكتروفانات جوج، الالكتروفان ديال لادميسيون والالكتروفان ديال ليشافمون. هنا بالنسبه لهنا كنشوفوا الالكتروفان دادميسيون راه محلول اوفير، يعني الزيت تدوز. pour l'électrovent d'admission il est ouvert parce que le liquide de frein il est passé via ce électrovent pour passer vers les étriers.
هنا عندنا la pression admission dans l'étrier de frein 4 اللي هو هذا correspond à celle générée dans le métacylindre 1 par le conducteur. يعني عندنا فاش الكونديكتور تيوركنا على الفريناج هنا على البيدال الزيت كدوزنا من هنايا كدوزنا من وسط الالكتروفان هذا اللي تيكون محلول ديال لادميسيون كدوزنا الزيت باش تودنا لعند لي le groupe de régulation n'intervient pas dans cette phase de fonctionnement. Le freinage s'effectue de manière classique. هنا عندنا هاد الجروب ديال لابيس هنايا ما تيدخلش اصلا. علاش؟ بحيث عندنا واحد الفريناج اللي هو عادي في لي كونديسيون نورمال ديالو ما تيدخلش. يعني الزيت دوزنا من الالكتروفان ديال لادميسيون هنايا وكدوزنا عند لي عادي ما تيدخل هو في حتى حاجه. عندنا هاد الالكتروفان ديال ليشابمون راه إلي فيرمي. عندنا régulation au maintien de pression, régulation au maintien de pression lors d'une tendance au blocage du roue. يعني مثلا هاد الكابتور ديال لا فيتاس دو رو تعطينا انه راه كاين واحد البلوكاج، يعني تعطينا ان لا فيتاس ايكال زيرو. يعني تعطينا لا فيتاس ايكال زيرو يعني الرويضه مبلوكيه. وهو راه تيشوف يعني بزاف تاع لي دوني اخرين، يعني كيشوف ان راه ديجا الطوموبيل كانت غاديه مكسيريه وان الكونديكتور راه وركنا على لا بيدال. تيشوف بزاف ديال المعطيات اليوم تيخدم لنا جروب ABS. lors d'une tendance au blocage du roue le calculateur B اللي هو هذا commande l'électrovanne d'admission 3 اللي هي هذا هو l'électrovanne d'admission qui se ferme et isole l'étrier concerne 4. يعني تيحاول تيزولي لنا هاد l'étrier اللي هو numéro 4 du mètre cylindre 1. La pression reste stable à la roue mais augmente toujours au mètre cylindre. يعني هنا لا بريسيون راه كبير، راه تزادت هنا في الميتا سيلندر. علاش؟ حيت الزيت تدفع ولكن ما كتلقاش فين تمشي، تتبلوكا هنا. داكشي علاش ارتفعت لنا هنا لا بريسيون. هنا اش كنديرو؟ كنسدو هاد الالكتروفان ديال لادميسيون، كنسدو هاد الالكتروفان ديال ليشابمون، كتولي هاد الزيت هنايا محصوره. دونك هاد ليتري هذا ما تيبقاش ماشي فرانين هنا. بهاد الطريقه هادي غادي نزيدو مازال نشوفو حيت هو تخدم لابيس تخدم على 3 فاز. هذه هي لا فاز الاولى تتسمى مانتيان دو بريسيون. نشوفو لا فاز الاخرى هي ريغولاسيون اون شيت دو بريسيون. يعني دابا ايزولينا لي تري. دابا اش غادي نديرو؟ غادي نشوتيو، خصنا نشوتيو لا بريسيون، ضروري خصنا نشوتيو لا بريسيون. باش نشوتيو لا بريسيون غادي نشوفو كيفاش. Si la vitesse de la roue a toujours tendance à diminuer, يعني بدات تنخفض ديك la vitesse de la roue, le calculateur B commande l'électrovanne d'échappement. يعني كما كنشوفوا هنايا هادي راه كنمسدو في المانتيان، في لا فاز دو مانتيان. هنايا كتولي محلوله باش الزيت تعاود تخرج لينا وكتيشابا لينا، كدوز من هاد لاكيميلاتور باش يجمعها وكتطلع لهنايا، كتطلع لينا لهاد le pompe de refoulement. La chute de pression est réalisée par l'évacuation d'une partie de liquide de frein dans l'accumulateur basse pression. يعني واحد شويه واحد الجزء من هذاك الزيت تجينا لهاد l'accumulateur وجزء اخر تيطلع لينا لهاد الجهه البومب دو refoulement. Le refoulement de liquide dans le circuit par l'intermédiaire d'une pompe de refoulement neuf commandé par un moteur électrique 8. كما قلنا هاد لا بومب دو ريفورمون تتكون كومونديا بواحد الموتور الكتريك اللي هو هذا اللي تيكون تيكوموندي فيه الكالكولاتور. هنا عندنا لا فاز ديال لاشي دو بيدال دو كونديكتور. يعني هنايا كنا كنشوفو السهم غادي هكا، دونك البيدال مبروك على الكونديكتور. هنايا غادي نشوفو لاشي لا بيدال، يعني تنطلقوا هذيك لا بيدال ديال الفريناج غادي نطلقوها. لي فورس سور لا بيدال دو فران ديسباري، يعني ما بقاتش عندنا ديك القوه مطبقه على ديك لا بيدال دو فران. لو ميتر سيلندر 1 établit la liaison entre l'étrier 4 et le réservoir. La pression chutée.
يعني شنو كيدير لينا هاد لي زيليكتروفان تيحلو لنا تاني لادميسيون، تيسد لنا تاني شابو باش هاديك الزيت تولي عندها علاقة مع من الريزيرفوار اللي عند لي زيتريي. دونك لابي دو ديفريناج 2 اللي هو هذا مونتي اون ديريفاسيون دو ليكتروفان دادميسيون 3، يعني تيرتفع باش هاد الزيت كتولي كدوز لنا من هنا وكدوز لنا في نفس الوقت من هنايا. permettent une chute de pression rapide dans le circuit hydraulique de l'étrier. يعني الزيت كتولي كدوز لنا من هنايا وكدوز حتى هي ترجع لنا بومب دو غوفونمون، كترجع لنا عفوا ترجع لنا عند ليتريي. وفي الاول فاش الزيت هادي عاوتاني في هاد لافاز هادي الاخرى ملي كدوز لنا من الميكروفون دي شابو راه كدوز باش تدخل لنا بومب ديال بومب دو غوفونمون، ولكن على حساب لا بريسيون كي دايره. الا كانت لا بريسيون قليله راه كتجمع هنايا في هاد لاكيميناتور، الا كانت لا بريسيون كبيره راه كتحل هاد الكلابي وكدوز لنا بومب دو غوفونمون. هادو هما لي 3 فاز اللي كيخدموا تخدم بهم جروب هيدروليك. اشنا هو الدور ديال هاد البومب دو غوفونمون وهي واحد الموتور الكتريك؟ الدور ديالهم هما انهم تيعطونا لا بريسيون كبيره، تيولي هاد الموتور هذا تيخدم تيدفع لنا الزيت من هنا باش تجينا لادميسيون، يعني بحال قلتي تيزيد لنا من هذيك لاسيستونس اللي كيدير لنا هاد السيرفو فران، كيزيد لنا هذا كي الموتور الكتريك تيولي تيدور تعطينا واحد لابريسيون كبيره هنايا باش وكدوز الزيت مع هنايا. هاد الكلابي ديال الديفريناج انه في المومون ديال فاش لاشو لابيدات الزيت باش ترجع لنا عند الميتال سيليندر. هنايا كنشوفو يعني في لي كونديسيون نورمال، في لي كونديسيون نورمال كيفاش انه لابيسا ما تيخدمش، يعني الزيت تدوز لنا من هنا وكتمشي لي تريي و كابتور ديال كابتور ديال الفيتاس دو تيعبرنا بشحال كتمشي لاغو، ولكن جروب لابيسا ما خدمش. كنشوفو الرويضه كدور كتفراني عادي، ملي كان اكسيون فريناج تفراني عادي. هنايا اللي نشوفو لا فاز ديال المانتيان ان الرويضه فاش كتكون كدور هنا عندنا لا بيدال تنكونو مركين عليها كيتسد لينا هاد الالكتروفان ديال لادميسيون كيتسد، وهذا ديال ليشابمون ديجا تيكون مسدود باش ايزوليو الزيت على هاد لاغو هادي باش توقف لنا لا بريسيون اللي كتكون اكسيرسي على هاد ليتريي. غادي نعاود نشوفو الفيديو. الرويضه كتكون تدور توقف، كتعاود تدور وكتوقف. هنا عندنا كيما نعاودو نشوفو الالكتروفان تيكون محلول او كيتسد لينا في هاد لافاز هادي. شفتو الطريقه كيفاش كيتسد وكتولي لا بريسيون كبيره في الميتال سيليندر. مورا لافاز ديال المانتيان تيجي لافاز ديال الشيت ديال لا بريسيون، وكتخدم لنا بهاد الطريقه هادي. ديما تيكونوا لي دوني ديال الكابتور ديال فيتاس دوغو ضروريين. وهنا كما كنشوفوا هاد الالكتروفان تيتسد الزيت، الالكتروفان ديال الشاكمون كتحل كدوز لنا الزيت عند لاكيميناتور. شفتو كيفاش تجمع والزيت هنا ما كبيراش باش تحل لينا هاد الكلابي ديال الديشارج. غادي نعاودو نخدمو لانيماسيون. هو الالكتروفان كان مسدود، هو غادي تشوفو تيتحل باش الزيت كدوز لنا عاوتاني لهاد لاكيميناتور. شفتو كيفاش تجمع. غادي نعاودو نخدموه. كتشوفو هنا لا بريسيون ما كانتش بزاف، ولكن فاش يتحل هذا تدوز لنا الزيت لعند البومب دو غوفونمون. لاحظوا هنا الزيت كيفاش تدوز. شتي كلابي كيفاش تحل. ها هو الموتور دار باش يدفع لينا تاني الزيت، يدفع لنا هاد الكلابي الاخرى باش كتعاود دوز لنا الزيت لهنا. شتي الكلابي كيفاش بقات مفتوحه. غادي نعاودو نخدمو عاوتاني نتابعو هاد الكلابي بجوج بيهم. شوف منين يتحل هاد الالكتروفان ديال لادميسيون، الالكتروفان دي شابمون. شوف منين غادي يتحل الزيت تدوز كتهز وتسد سير بلاص، حيت هاد لاكيميناتور هو اللي كيدوز منو كدوز فيه الزيت. كتشد حتى شويه هنايا لا بريسيون كتهبط عاوتاني هاد الكلابي
وهاد الموتور فاش كيخدم كيدير واحد لابريسيون كتولي الزيت تدفع لينا عاوتاني عند لامورتيسور. هنا غادي نشوفو في لافاز ديال لاش البيدال، ملي كنطلقو لا بيدال غادي نشوفو شنو كيتغير عندنا هنايا. ديما تنتبهو شتي هنايا في المومون ديال الديفريناج هاديك لابيرا تحلات داز باش دوزنا الزيت ترجع لينا لعند الميطال سيلندر. غادي نخدمو لا فيديو، انتبهو لهاد الكلابي هادي ديال الديفريناج، شتوها كيفاش تتحل و كتسد. توجور لي زانفورماسيون ديال الكابتور ديال فيتاس دوغور راه كيدوزو عندنا الكالكيلاتور. هنا عندنا لا ريبارتيسيون الكترونيك دو فريناج اللي هو داك الريبارتيتور اللي هضرنا عليه. كان ميكانيك دابا ولا عندنا الكتريك. Le répartiteur électronique de freinage remplace la répartiteur de freinage mécanique. Son rôle est d'améliorer la répartition de freinage sur la roue arrière en fonction de l'adhérence. يعني شنو هو الدور ديالو؟ هو كيحاول تيوازن لنا بين دوك الرويض ديال اللور وبين الرويض القدام باش يعطينا واحد لاديرونس اللي هي مزيانه. قلنا لاديرونس هي التماسك ديال الرويضه مع الارض. باغيور la répartiteur électronique de freinage offre les autres avantages suivants. عنده واحد الايجابيات اخرين اللي هو être plus proche de la courbe idéale de freinage. كما قلنا هو حيت الكترونيك ديما الا كانت شي حاجه الكترونيك كتولي تري بريسي، يعني كتكون مضبوطه بزاف، وملي كتكون مضبوطه بزاف كتعطينا واحد المنحنى مثالي ديال الفريناج. يعني داك كما كنا عقلتو باقيين عقلتو شنا الفريناج ملي كتكون العربيضه قدامي غادي ديريكت، الفريناج تاع اللور تيمشي واحد البلاصه كيتحول لنا ستابل، كيبقاش يتزاد. هنا كنوليو نتحكموا فيه بالضبط شحال بغيناه، امتى بغينا يكون ستابل، امتى بغينا يولي عادي. ادابتاسيون اوتوماتيك او ديفيرون كونديسيون دو شارج، يعني تيولي تيتادابط لنا اوتوماتيكمون على حساب لا شارج اللي كاينه، ما تيبقاش يشوف لنا واش كاين لو فيد ولا كاين بلان شارج، ولكن يشوف على حساب لا شارج، واش لا شارج 20%، 40%، 60%، 70% عاد البلان شارج. عندنا واحد الريغولاسيون كونستونت ديغون توت لا في دو فيكول، يعني تيبقى هو تيدينا واحد الريغولاسيون بالنسبه لا شارج وبالنسبه ما بين الرويض القداميين اللورانيين والقداميين، يعني طول العمر ديال ديك الفيكول. يعني ماشي بحال الاخر، يعني تيبقى ديما راهين حاجه ميكانيك، يعني كتكون تتغير لها دوك الكاركتيرستيك ميكانيك مع الزمن. هذا لا، حيت هو الكترونيك داكشي اللي مبروغرامي فيه تيبقى يخدم به عمره كامل، عمر الفيكول حتى تتلاح الفيكول في لاكاس. عندنا هنايا واحد لا لومب، هاد لا لومب عندنا بزاف تاع الادوار. هاد لا لومب عندنا اون كا دو نون فونكسيون دو لا ريبارتيتور الكترونيك دو فريناج، يعني تيبقى عندنا واحد المشكل فهاد الريبارتيتور متيبقاش يخدم، كتشعلنا هاد لا لومب هادي. هاد لا لومب تقريبا راه كاينه في الطوموبيل كاملين عندهم نفس لا لومب. عندنا l'alerte au conducteur se fait par l'intermédiaire du voyant du freinage de stationnement. منين تيكون عندنا واحد المشكل في الفران ديال الفران امان، سواء كان فران امان تاع الضو، سواء كان الكتريك او لا فران امان ميكانيك، منين تيكون فيه شي مشكل راه تيشعل لنا هاد لا لومب. مثلا الفران تاع ميكانيك فاش كتكون مطلعو اصلا كتشعل هاد البوله، الا بقيتي غادي وبانت لك هاد البوله شاعله عارف راسك راه فران ما ديسيريتيش مزيان، فران نون ديسيري. ولا منين تيكون عندك فران الكتريك وبقيتي غادي وشاعله هادي تعرف ان راه فران الكتريك فيه شي مشكل، اما خصو شي طوناج شي بروغراماسيون او لا داك الموتور الكتريك تاعو فيه شي مشكل. وتيعبرنا ايضا على النيفو ديال الزيت ديال الفران في وسط القرعه، في وسط الريزرفوار. الا كانت النيفو طايح راه كيشعل هاد البوله، الا كان فيه شي مشكل غير في النيفو، يعني النيفو الا كان نازل على المينيموم راه كتشعلنا هاد لا لومب حتى هي. ولكن قلنا هادشي بالنسبه لي زونسيان فيكول، لان فيكول تيشعلنا دي ميساج تيقولك النيفو با، ولا تيقولك هاديك مشكل في الريبارتيتور الكتريك، اولا تيقولك راه خصوصا في لي هوت كام مرسيدس بي ام فيكول مازيراتي، لي فيكول اللي تيتسموا هوت كام، يعني الطوموبيلات اللي تيكونوا دو لوكس هادو تيكونوا مطورين بزاف، يعني ما تيكونش موديل
ادفع حاجه تقدر تدنا في الطوموبيل كتلقى فيها موديل الكوسان، موديل الباب، موديل عنده علاقه مع التروفيزورات، اوبتيك فيه موديل كالكوليتور ديالو. المهم هادشي ضروري خصكم تكونوا تجتهدوا تقلبوا عليه راسكم تعرفوه، حيت هادشي راه تيتطور بشكل مستمر، وإلا ما جريتوش وتبعتوه راه غادي يهربوا عليكم الناس بزاف. نتوما اصلا ديجا جايين معطلين، يعني خصكم باش تتبعوا هداكشي خصك ديما تقرا تقلب على نوفو تكنولوجيا اشنو خرج فيها، وتقراو على كل طوموبيل تقراو عليها، تقراو على شنو هما لي موديل اللي فيها، لي شيما الكتريك ديالها، فين هما لي كابتور اللي فيها. تقريبا الطوموبيلات اللي هود كام غادي يكون فيها لي كالكوليتور كتاح، تقدر تلقى فيها فوق 40 كالكوليتور فوق 50 كالكوليتور. عندنا واحد الريغولاسيون هنايا ديال ديال لي بارتيتور الكترونيك دو فريناج دون لي فاز دو فريناج سون ريغولاسيون ديال لابيس. يعني هنا عندنا في الحاله ديال لابيس si l'une des vitesses de roue dépasse un seuil préétabli par le conducteur, par le calculateur, celui-ci a commandé. يعني عندنا ملي كتكون عندنا واحد لا فيتاس في الرويضه كتعدى لينا هذاك المستوى اللي تيكون ديجا محددو الكالكوليتور، تيوقع لنا اش تيوقع لنا واحد لا فيرميتور دو ليكتروفان دادميسيون، يعني كيتسد هذاك الالكتروفان ديال لادميسيون. وملي كتسد الالكتروفان ديال لادميسيون يعني كنولو حنا في واحد لافاز اللي كتسمى قلنا لافاز ديال مانتيان دو بريسيون دو لا رو. قلنا كاين ثلاثه تاع لي فاز، لافاز ديال مانتيان دو بريسيون، لافاز ديال شوت دو بريسيون، ولا فاز ديال لاش ديال البيدال. عقلوا عليهم ثلاثه تاع لي فاز اللي كاينين في لابي اس. ثلاثه تخدمنا المانتيان تابعو الشوت دو بريسيون، مانتيان دو بريسيون، شوت دو بريسيون تابعو لاش دو بيدال. هنا ملي كنسدو الالكتروفان ديال لادميسيون ماشي تيقعد عندنا واحد المانتيان دو بريسيون، ولا مانتيان دو بريسيون دوينا عليه، يلاه دوينا عليه. دو لا رو arrière dépassant le seuil référence si le glissement persiste. يعني عندنا ملي تيبقى داك الجليسمون تيبقى عندنا في لا رو راه تيحل لينا الالكتروفان ديال لادميسيون باش يدينا هاد لافاز ديال المانتيان دو بريسيون فهاديك الرويضه ديال اللور اللي تعدات هذاك المستوى قلنا تيكون محددو الكالكوليتور. L'ouverture de l'électrovane d'échappement pour créer une chute de pression à l'étrier concerné. يعني تيعاود يحل لنا الالكتروفان ديال ليشابمون باش يدوز لنا لافاز الاخرى قلنا لافاز ديال شيت دو بريسيون على l'étrier concerné. يعني كنولو كنتحكموا حنايا في كل رويضه بوحدها بالنسبه لجوج الالكتروفانات، اما كنحلو الالكتروفان دادميسيون كنسدو الالكتروفان ديال ليشابمون، اولا بحال هاد الحاله دابا فاش كنديرو مثلا فاش كنخدمو هاد لا ريبارتيسيون الكترونيك دو فريناج كنسدو الالكتروفان دادميسيون كنحلو الالكتروفان ديال ليشابمون. وكيخرج لنا هاد لا كورب هذا عندنا لا بريسيون في لي رو افون شفتو كيفاش داير تبقى غادي مكاده، وعندنا لا بريسيون رو اغيير الا باقيين عقلتو بالنسبه للريبارتيتور ميكانيك كان تيدوز هاد الخط غادي نتا فواحد النيفو. ان فهاد النيفو هذا اش كيولي تيوقع فاش تيخدم لينا هذاك الريبارتيتور ميكانيك تيولي الخط هذا اما ستابل او على حسب لا شارج تيولي غادي مقاد. هنايا الكترونيك لا تيولي تيمشي تيتموديفيا على حساب هاد الفيرميتور الفيرتور ديال الالكتروفان تيولي بريسي تيولي كيما بغينا حنا تيولي هو كيف ما بغينا حنا على حساب لي بوزوان اللي بغينا حنا، ما تيبقاش غادي عنده طريق وحده صافي. هنا عندنا l'aide au freinage d'urgence afin d'amélioration l'agrément de conduite. يعني كاع تقريبا لي فييكول الاخرانيين لي نوفو فييكول فيهم واحد السيستيم كيتسمى l'aide au freinage d'urgence، يعني كيساعدنا الفريناج في واحد المومون اللي تنكون حنا في واحد الوضعيه تاع خطر. Afin d'améliorer l'agrément de conduite, tous les systèmes de freinage actuels sont assistés d'un amplificateur. يعني كاع هذوك لي سيستيم كاين في الفريناج كاينين دابا راه قلنا تيكون فيهم واحد الامبليفيكاتور هو السيرفو فرين ولا الماستر فاك qui a pour but à diminuer les forces sur le pédale de freinage. وقلنا هو شنو هو الدور تاعو، هو انه كينقص لنا من هذيك لي فور اللي خصنا حنا. قلنا مثلا الا حيدنا الماستر فاك خصك تورك بجهد كامل باش تورك على البيدال وتقدر ما تفرانيش مزيان،
ولكن ملي تيكون عندنا هاد لاسيستونس يعني كيجيب هاد الريس غير غادي يقولك على بيدال دو فران غادي تفراني الطوموبيل. علاش؟ حيت عندنا هذاك الماستر فايل كيدير لنا ديك لاسيستونس، كيدير لنا ديك المساعده باش كيدير لنا مساعده انه كيضاعف لنا ديك لي فور. هو مثلا انت بحال مثلا وقتين انت ب 100 نيوتن تفيلو بحال مركب 1000 نيوتن على سبيل المثال، ماشي هادشي تيوقع ماشي زعما ديك لا بريسيون اللي كاينه بالضبط. نعطي لكم مثال باش تقربوا المعنى. Il a été démontré qu'en situation d'urgence يعني هنا ملي تنعتبروا كاينه واحد situation d'urgence le conducteur appuie rapidement sur la pédale de frein mais sans exercer un effort suffisant. يعني مثلا نفترضوا ان الكونديكتور هاد الكونديكتور هذا ورك على لا بيدال دو فران، ورك عليها بالزربه، يعني كاين مشكل مثلا ورك عليها بالزربه راه كاين شي مشكل، ولكن ما وركش بهذاك الجهد اللي خصو يورك عليه باش توقف الطوموبيل. هنا كيولي داك الموتور الكتريك قلنا كيخدم بواحد تيعطينا واحد لابريسيون كبيره باش كيزيد يضاعف مع ديك ليفور ديال الكونديكتور باش يوصلنا هذاك ليفور اللي حنا محتاجينه، حيت هو لا بيدال دو فران اللي ورك على الكونديكتور ما وركش عليها مزيان، دونك ما عطاناش واحد ليفور اللي هو كافي. سي بور سيت ريزون كون لو retrouve sur tous les véhicules actuellement les véhicules اللي كاين دابا اللي ميكيبين بسيستيم ديال لا بي اس ولا بي اس بي، ان سيستيم اللي هو كيتسمى ا اف اي، ça veut dire aide au freinage d'urgence. La FU va donc pallier au défaut d'effort sur la pédale en amplifiant l'effort de conducteur sur la pédale quand la vitesse d'enfoncement de la pédale dépasse un certain seuil. قلنا على حسب واحد لي كونديسيون اللي هو تيكون ديجا محددهم الكالكولاتور اولا كونستركتور مبروغراميهم في الكالكولاتور. منين تتفوتنا هذيك واحد العتبه ولا واحد المستوى هو اللي تيكون محددو، راه تيخدم لنا السيستيم هذا. باش كيخدم لنا قلنا انه كيزيدنا من لاسيستونس، يعني كيزيد هذاك الموتور الكتريك اللي دوينا عليه قلنا نيميرو 8 كيولي كيدور لنا بواحد الجهد كبير، كيعطينا واحد البريسيون كبيره باش كيضاعف لنا من هذيك لي فور. هنا عندنا شفنا واحد لا كورب دو فريناج نورمال، يعني هو نورمالمون خصو يمشي حتى لهنا ويدور، تتولي هذيك لا كورب هنا فاش جات ولكن لقات لا بيدال انسيفيزون كتولي كتمشي ناقصه، ماشي داكشي اللي بغينا حنا. منين كنزيدو هاد ا اف اي كتولي لا كورب بحال هادي كتشوفوها روج، كتولي كتمشي مزيان وكتفرى لينا الطوموبيل. هنا لي فور بيدال دو فريناج، وهنا عندنا بريسيون دو متر سيلندر.